فهمتوا؟ صح. نتكلم عليكم. صح. سي جمال. نعم. ما تنواش، رانا هنا وما تخافش. ها انا هنا. ايا وجدوا حطهم طالعين اليوم نهارهم. يا خويا انا نقول لك بكل صراحة، راهم طالعين كي الغوال، والله يدخلوا علينا هنا فينا كلاونا خضر. وعلاه هما غوال عندهم زريسان وربع يدين، هما رجال وحنا رجال، واش بيك؟ اتكل على الله. انا نقول لك بكل صراحة، وانت تروح غير انت وماذا ما يسلك غير الهربه. ايا وجد روحكم لحقوا. يا خويا شوف كي راهم يديروا، انا راني خايف. يا ودي غير قربة رصاصة الاولى راك توالف. يا ودي راني خايف تجي فيا انا الاول، انا نروح اخويا. شوف تتحرك نحرقك. انا اخويا انا نروح بصح راني وراك وانت دبر راسك معاهم. انا عمري ما خدمت الجيش غير نخدم برك. لا عندك الحق السي، الناس كل راهم يشخروا من الخرافات تاع الفستايا ذا. لا لا، السي ما يكتب الولايات كاع حربتهم ونقاهم وما خلا حتى عسكري منهم، وانت تقول يكذب. واه يا العزيز. يا والله غا يكذب ويخرط ويزيد ونعرفه مليح. انا نكذب انا يا وجه قط. اسمع شوف اكبر حدك، انا اللي كلمني مازال مازال وراني نزل وتفاهم معاك. تخوفني انت ذاك النهار نكرفص لك ايامك وكلتها نخنق ولا لا لا نحلق وذنيك نقطعهم لك. والله وتزعفوني غير نحبس ونعطيها برك تحت الغدوه الصباح. اسمع انت يا اديرها بالمرض نتاعك يرحم والديك. ها مريض مريض في الطاكسي نتاعك. واش بيها السيارة نتاعي؟ انت راقد وهي راقده السي. شوف يا سيدي واشنو حكرتها والله غير كرار جدد يجريو معاها وما نحكوها سي عزيزه. اسمع اسمع راني نقول لك ما تشوفش حالتها من برا. تكي وعدي انت وين شفت حمار يسوق في معزنته؟ هذا قال لك راني مريض من داخل، انت راك تقول باللي راهي مريضه كروسه من برا. كيف فهم هذه؟ ايوا واشنو حبيت تزعفني؟ انا ماذا بيا الكروسه نتاعك تزعف ماشي نتاعك. ايوا حبيتها هي تزعف صح. درك تشوف عمي حسن شد روحك. اما كي كانت تجري طونوبيل كنت نقية، وكي حبس راسي دخل داخل طونوبيل. واش ماكله هذا الحي هذا؟ كلا في دار باباك يقول ريتكم ان شاء الله. حول ولا قوة الا بالله. بدلنا ايه هذه؟ ها؟ هاك شوف سخنت. c'est pas carburateur هذه؟ هذا راه عندك ال démarreur راه مكروشيك مع الفرانسي. شوف تلك هاو خارج فوت نحاي. ها روح هنيني يرحم والديك، قلت لك روح. حول ولا قوة الا بالله. خاطيك خاطيك راني هنا ما تخافش. انت كذاب انت. انايا هنا مانيش معاك يا لا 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 انا برا راني معاك انت. كيف هذا قبيل تقول باللي عندي ثلاث رصاصات في الكتف و réformé 75% وذوك راك بالطوموبيل رافده على كتافك هي وال porte-bagages الكل. يا خويا كلوا فينا يا خويا وانت اش مدخلك؟ mais faut pas تكذب. رسلوا contrôle عليا انا راه تخلصني من جيبكم يا والله ونوض نمرضك. انت تمرضني انت. شوف انا نضربك، شوف نريفورميك 100%. يا دعوة شر يا ودي عرفني يا رب الله وش تبي عرفني نوضك نسلك على امك. شوف اسي انا وسي nerveux وراني مسكون مركوب. يا راني اكثر منك يا ودي عرفنا روح عرفني خلك. شوف ام طبيقه. شوف لي راك راجل يا اخي.